على سلامتكم مشاهدينا الكرام، وصحة رمضانكم وصحة فطركم. مازالكم على caméra cachée. واش داني نركب؟ كيما راكم تشوفوا مازال ندوروا في شوارع الجزائر، نرفدوا un citoyen رايح يقضي شغله ولا رايح كاش بلاصه، حتى يلقى روحه في barrage و la police تاعنا اللي هما والدو اسلام يخلعوه ويقولوا له بلي comme quoi راك ديت طفل. يا دار كيفاش راح تكون la réaction تاعنا اليوم؟ شوفوا معنا. يا قلعتي. Heureusement. كاريت. Oui, allô, oui, هو لا لا، شكون نهضر معاه؟ دقيقة با، دقيقة با، دقيقة با، coupe. واش هضرت معاه؟ باكتي فين اخونا؟ نغلقوا لك كروات ولا الريح ولا كم طلع؟ الله يجعل الخير. السلام عليكم. تفضل، وثائق سيارة بك. OK، ماهوش مشكل. صح. هذه تاع permis circuler المؤقت، وهذا contrôle technique. ما حيدتش نوضرك برك خونا. ماهوش مشكل، اسمح لي برك ها. صح، تفضل. نعم. تفضل معايا برك. تاع la malle. La malle، ماهوش مشكل. شوف هذا حبطه لي، الله يحفظك. شوف هذا. تحية له كوارتو. هبط شوف خونا. استغفر الله العظيم يا رب. انا اسمح لي بك نهبط. شوف معليش نعرف واش كاين. يا حبيبنا، يا حبيبنا. شوف فهمونا واش كاين. تفضل مع من طلعتوا شيخ. واش يفهمني واش كاين؟ شوف. وقت فاهم، صبر ساهل. ماشي معايا. لا لا، الولد راهو معاك خويا. انا اه. انا دخلت en retard، انا دخلت وحدي، انا دخلت en retard، انا دخلت وحدي. لا لا، جبتو معاك طفل. مش معايا. لا لا، معاه شاف. ما جبت. ما signal. تحلفش. signal سامي. ومعاك طفل. خدمت الاوضة الطاكسي وحدي، ما مش معايا طفل. هضرات. لا يعرفوني انا طاكسيه. طلعت دري، والله ما طلعت لك هذه ولا حكمت من اوضه. لا اسمح لي. انا الشاطر، والله ما رفدت، والله شوف يا مليح، والله العظيم غير ما رفدت. الخسارة هذه ما تخلعنيش. لا لا، والله العظيم غير ما رفدت. Homme d'affaires هذا. والله العظيم غير ما رفدت وليدي، والله العظيم. نسكن في ثروة بيضاء، والله ما طلعت دري معايا قسما بالله. لا لا، ومعاك ومعاك. والله ما هو معايا. حضرات جبنا الولد ما طلعش، ما طلعش. والله ما طلعت معايا، انا معايا وين طلعت معايا؟ والله ما جاي معايا قسما بالله، حق الله العظيم غير ما طلع معايا قسما العظيم. ما تعذبش ربي يا حم والدي. خونا من فضلك احترمنا نحترمك. تفضل. هضرت ما طلعني انا من la Grande Poste، مشينا حبسنا في اسمها في la بلاصة اودا، طلع خونا هذا طلع مع طفيل. ما طلعش معايا، لا لا، ما تحصلهاش فيا النية هذا، والله ما طلعت، والله ما طلعت. اسمع لكم انايا. كبير. انا حبست طاكسي قسما بالله غير من اودا، قلت له الروابطه لهنا برك. لا لا، كمل ال version، كمل ال version اللي ركبتو معاك. هذا كان في التليفون، والله راه حبست طاكسي وحدي. روح توقف. والله العظيم. وقف تشوف، وقف تشوف. لا خونا، شكون طلع الاول؟ حضارة اسمح لي، رفدت الاخ هذا، رفدتو من la Grande Poste. خليه يهضر، خليه يهضر، عليه كنت تهضر. رفدتو من la Grande Poste، جاي طالع هذا قاعد يقول لي زرب لي زرب لي زرب لي، قلت له ايه OK. انا عباكم في la ville les taxieurs ما نقدروش نجرو، حضارة عباكم بهذا الشيء ممنوع. بارك الله فيك. لحقت ال place اوداك، طونديت صح نستعرف، طونديت شوية نستنى، جا خونا هذايا مع الطفيه. ماشي مع الطفل، والله ما مع الطفل. يعني قلت لك رفدت هذا حضارات. والله ما مع الطفل، والله والله. ما مرفتك وليدي، ايه روح ليه. والله العظيم هاي نعيط لك الجماعة اللي كنت معاهم. قلنا يسرع في العملية، ما كان التليفون والو، ريح. والله ريح يا اخو، ريح. العظيم، قسم العظم، القسم العظم، القسم العظم، والله غير خرجت من السبيطار غير كيما. عندي خدمة. والله ما نعرف، والله ما نعرف. وين كنت مديه؟ وين كنت مديه؟ والله ما نبدي، والله راه حابس في الروابط القهوي قسما بالله غير وحدي، بالله العلي العظيم وقسم العظم وبالله العلي العظيم غير وحدي. الله ونعم الوكيل. والله العظيم غير ما نسكت. الناس زوج رجال يكذبوا. والله العلي العظيم غير ما يحصلوها فيا. اروح اروح. غير ركبت وحدي. يعني منا حضارات، ها ما عندي وين نروح. ما خممتش في يماه. والله ما نعرفه، والله ما خممتش في يماه. والله ما ركبت معاه قسما العظم. بالله العلي العظيم غير ما ركبت معاه، بالله العلي العظيم غير هبطت كنت مع الشيخ لا تسكت يا عندي شهود، عندي شهود. ما تخافش. انا وين معاه. خليها. والله ما كان معاه. ما تهدوش خونا، ما تهدوش، ما تهدوش. واش قال لك؟ قال لي جيب سروال تريكوندك عند خالك. قال لك جيب سروال وتريكوندك عند خالك. والله والو، والله ما كان معاه. ما يحطوها فيا راهم بيناتهم، راهم بيناتهم، والله ما هو معايا، والله. قول والله ما ديتوه. والله ما ديتو. قول والله ما سلكت caméra cachée. والله العظيم. راه صحة رمضانكم و c'est bien, c'est très bien.